يسعد لي اوقاتكم يا احلى عيله. اكيد كلكم جربتوا كيكة الهبة ال crunch chocolate او كيكة جمان واحمد الزامل. هنعمل الطبقة الاولى وهي كيكة الشوكولا بدون بيض. عندي نصف كوب من السكر ونصف كوب من زيت النباتي، كوب حليب، ربع كوب من الكاكاو، وكوب من الطحين، ومعلقة baking powder. بخلطهم مع بعض منيح وبحطهم بالفرن، وبعد ما يستوي معي الكيك بخليه ليبرد، وبعدها بشربه بحليب شوكولا. وإذا ما عندكم نخلط كاسة حليب كاكاو نفس الطعمة. وبهذا الوقت أنا حضرت ال rice crunch وبضيف الشوكولا مدوبتها وبخلطهم حتى آخذ طبقة سميكة، وبعدها بضيف كاكاو، برجع أخلطهم حتى أتأكد إنه تغطوا بالكامل. وللطبقة الثانية عندي كوب من الجبنة الكريمية وكوب معيار من كريمة الخفق، وبضيف حليب مكثف حسب الرغبة ومعلقة فانيلا، وبخفقهم حتى يصير عندي قوام تقيل، وبنزلهم فوق الكيك وبدخلهم البراد حتى أضمن إنه تماسكت معي طبقة الكريمة. وبحضر طبقة الجاناش وبدوب الشوكولا وبضيف عليها كريمة الخفق وبخلطهم منيح حتى يكون عندي القوام كريمي. وبضيف الشوكولا وبضيف عليها ال crunch chocolate، والله الله على المنظر خرافي والطعمة ولا غلطة. جربوها وعطوني رأيكم وبالعافية.